السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا مفوتين une bonne journée. انا ça va الحمد لله، ça va très bien. قبل ما نبداو la vidéo حبيت ن remercier كامل les filles اللي زرتولي وقالوا لي مالكش تبان فاري coucou et cetera. Alors راني غير هنا، راني وليت لكم، جيتكم une nouvelle vidéo و la cause اللي ما كنتش نبان عليها نخليها لكم في la fin تاع الفيديو. ان شاء الله نقول لكم كي صرالي اللي ما كنتش نبان فين كنت. Alors البنات، قبل ما نبديو ب la vidéo هذه حبيت ندعوكم تشاركوا معايا في القناة هكذا باش المجموعة تاعنا تزيد تكبر وبزاف تاع البنات يزيدوا يستفادوا. خليو abonner وخليو j'aime هكذا باش كما قلت لكم la vidéo توصل beaucoup plus نتاع les filles. Alors اليوم جبت لكم une vidéo على الفرش نتاع تلمسان. كما كانوا بزاف تاع البنات سقساوني واسمي تعمل العروسة في تلمسان اسم تخرج معاها. كما تعرفوا بلي حنا العروسة التلمسانيه تخرج بزاف نتاع الصوالح وبزاف تاع les trucs والقطنيات والحيفات والمخايد et cetera، كما كامل الولايات، بصح تلمسان خاصة بزاف تاع les accessoires. Alors كانوا سقساوني وقالوا لي ايمان زعما باش تنصحنا. انا الحقيقة الحاجة اللي ننصحكم بها هي تعملوا على حسابكم، تعملوا حسب مقدوركم. ما نقدش نقول لكم اعملوا هادي وهادي وهادي ولا t'es obligée تعملوا هادي وهادي وانتم ما عندكمش les capacités نتاع هذاك الفرش ولا نتاع هذوك الصوالح، وتاليتها بالك ما تصيبوش فين تحطوه ولا ما تصيبوش فين تعملوه، ولا يكون ما عندكمش الوسع، عندكم une chambre à coucher ما تقدروش تحطوا فيها كامل هاد الفرش ولا كامل هاد les trucs في une chambre. C'est pour ça نقول لكم عبيو على حسابكم، هذه كنصيحه مني. عبيو على حسابكم parce que بزاف نتاع العرايسات نعرفهم وشغل تجارب شخصية وشفتهم قدامي باللي يعملوا الفرش و à la fin ما يعبيوهش، يخليوه ويمشيو ويعبيو غير قشهم اللي يلبسوه، ولا مثلا يضيعوا ريسانهم في الفرش وتاليتها ما يستفادوش، يقعد معلق ولا يقعد واقف مع الحيط ولا فوق الخزنة ولا من بعد يضيعوا به et cetera. راكم تعرفوا. C'est pour ça انا نصيحة مني نقول لكم البنات ما تكثروش، عملوا على حسابكم. Le plus important كيما القطنيات اللي ترقدوا بهم، تغطاو بهم، les draps، quelques nappes، ماشي حاجة، وكل واحد قلت لكم يشوف مقدورو. Sinon pour la tenue، كان جاتني une question على la tenue، les tenues اللي يعبيو بها الفرش، ولا شكون يمشي يجيب الفرش، ولا comme la vidéo اللي كنا عملناها شكون يمشي يجيب العروسه. ان شاء الله تكونوا تفرجتوا la vidéo، sinon انا ما شفتوهاش ولا la première fois راكم تشوفوا القناة تاعي نقول لكم مرحبا بكم في la chaîne Tradition تلمسان. ان شاء الله دعمكم يشرفني. البنات اللي ما شافوش la vidéo يدخلوا للقناه، راني حاطه بزاف تاع les vidéos très intéressantes على العروسات التلمسانيه، على العادات والتقاليد نتاع تلمسان. قلت لكم يدخلوا يشوفوا la vidéo راني حطيتها. تاني كانت سقساتني قلت لكم وحده على شكون يمشي يجيب الفرش ولا واسمو هما les tenues اللي يلبسوهم في الفرش كي يجوا معبيين الفرش. Alors شكون يمشي يجيب الفرش؟ يمشيو sauf les hommes، sauf الرجال اللي يمشيو يجيبوا الفرش، fourgon تاع الفرش و quelques voitures اللي يجيبوا تما الناس اللي يجيبوا الفرش. شكون يعبي الفرش؟ ملي يعبيو الفرش ماشي غاشي وماشي حاجه، يعني les plus proches والعرايسات surtout، ويمشيو شادين. اللي تحب تلبس القفطان، الردا، كما حنا نقولوا تسغنيس. تسغنيس هي تلبسو تشدو على الردا، وفي les autres vidéos ان شاء الله نحط لكم على الرضا. كانوا بزاف نتاع les questions على الرضا، بزاف بزاف. Sauf الوقت البنات ما راهش يساعدني والدعم تاعكم تاني راه ضعيف بالبزاف. C'est pour ça مازال ما حطيتش la vidéo نتاع الرضا، mais ان شاء الله je fais toutes mes possibilités باش نعمل لكم كامل les traditions تلمسان، ومنهم la vidéo نتاع الرضا اللي راكم déjà طالبيني عليها. قلت لكم يمشيو العرايسات شادين، و la majorité يمشيو شادين، يعني تمشي وحده ولا زوج اللي ما يكونوش شادين هما اللي يوقفوا الفرش، parce que كيما تعرفوا اللي يكونوا شادين يكونوا تقالوا، les accessoires تقال، ما يقدوش يبوجيو plus à l'aise. C'est pour ça تمشي وحده مع الفرش، تكون خالتها ولا وحده من المقربين تاع العروسة هي اللي تمشي تسدف الفرش تما في عند بيت زوجها ولا l'appartement تكون كريتها ولا ça dépend كل وحده فين تدخل العروسه. واللي يعرضوا للفرش ثاني اهل العريس ولا اهل الزوج اللي يكونوا يعرضوا للفرش ثاني يكونوا حتى هما شادين ومزينين هكذا باش يستقبلوا الفرش نتاع عروستهم. ويستقبلوا ثاني المعروضين اللي راهم ماجينهم، الضياف اللي راهم ماجينهم، ويحطوا لهم كل ما لذ وطاب من les plats. احنا كما يقولوا صحاب الفرش يتفشوا بالبزاف، parce que هما تاني يكونوا ماجيين بخيرهم، يكونوا ماجيين بخميرهم، يكونوا جايبين صويلحات العروسة اللي راكم عارفين بلي ما راهمش امور خاص. الدعوة راهي غالية و elle est très chère. C'est pour ça قلت لكم كنصيحه البنات، كنصيحه اساسيه، عبيو juste على حسابكم، juste صوالح اللي تحتاجوهم يوميا، صوالح اللي كيما احنا عايشين بهم يوميا، كيما القطنيات ولا les draps ولا المخايد تاع tous les jours. و pour la tenue، هذه هي، تقدروا تلبسوا n'importe quelle tenue و de préférence تكونوا شادين. تقدروا تلبسوا كراكو شده على الجس، تقدروا تلبسوا المنسوج وشده على الجس، تقدروا تلبسوا الرضا، تقدروا تلبسوا الشاويه، تقدروا تلبسوا الارفطان، تقدروا تلبسوا كامل les tenues نتاع الشده، تقدروا تلبسوهم وتمشيو بهم هكذا باش تعملوا الهمه وتكونوا هميين وتمثلوا عروستكم، يعني تمشيو كما نقولوا بوجهها. هذه هي. والبنات اللي كانوا يقولوا لي ماريكش تبان، مانيش نشوف الدعم تاعكم، c'est pour ça ما رانيش نبان ولا شغل نعجز وما يكونش عندي courage باش نعمل des vidéos ولا des autres vidéos. C'est pour ça البنات دعموني، راني نستناكم. خليو لي j'aime، commentaire، les sujets اللي راكم حابين نقول لكم عليهم. Comme toujours نقول لكم كتبوهم لي لتحت في les commentaires. والبنات اللي ماشي معنا في الانستا، التحقوا معنا هيدا باش تكبر مجموعتنا ونكون جاوبت على كامل les questions تاعكم، تستفادوا مني ونستفاد منكم. C'est pour ça partagez les filles، surtout البنات اللي راهم ماشيين يتزوجوا كيما تعرفوهم. وخليتكم على خير.